اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي، وحرم وجهي على النار.